يمين دور. شو اسمك يا ابني؟ ابو الليل سيدي. وانت شو اسمك؟ ابو رعد. وانت؟ بردقانة سيدي. شو؟ بردقانة. شو بردقانة؟ واحد بيقول ابو الليل، ابو رعد، ابو بطيخ، انت شو؟ طب منيح ابو سرة سيدي. قال في واحد عطش، رواه مسلم. في واحد علي، أخرجه البخاري. وفي واحدة حبت تشطف، بس تشطف ما حبها. قال في حمصي أول مرة بحياته بياكل مسكة، قام حلف يمين ما ينام ليخلصها. لك تقبر امك شو فتح، ولك يسلم لي الفهيم انا، ولك تطلع على قبري شو ذكي. ولك شبك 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 ممزوع عليك فيه، لك شو اخترع الذرة؟ لك لا والله، بس حزير شو عامل. وشو بده يكون عامل بعديه؟ مو طور الهليكوبتر؟ شلون طورها يعني؟ ايه قام المروحة قام حط condition. في حمصي فات على الحمام قام شاف قشاطة، قال العمى كل هي شفرة حلاقة. مذيعة عم تعمل مقابلة مع اثنين حماصنة، سألت الأول شو بتمثل لك حمص؟ قال لها حمص هي أمي. سألت الثاني طب وأنت شو بتمثل لك حمص؟ قال لها عفوا ما بحكي على أم رفيقي. خيو، مرة في 3 مساجين قرروا انهم يهربوا، فراحوا شو عملوا؟ تسللوا شوي شوي وبدهم يطلعوا برات الباب، قام ما لقوا الحارس، قام رجعوا على السجن، قام قال يا الله يا شباب فشلت الخطة. يلا حاج نكت. لك لا طول بالك، يلا بس كم نكتة، استنى شوي. لك شباب، لك العمى ضربك، مو شايف؟ بلا والله شايفك، بس ما عم بستفكر وين. حمصي لقى فاتورة بالأرض، قام راح دفعها. في 3 فلبينيات فاتوا يسرقوا بيت، قام ما لقوا شي ينسرق، قام جلوا الجليات وهربوا.